ده احسن شكل ومكان للبيت والزريبه والشونه. المباني كلها هتبقى بالمسلح وهتتكلف تقريبا قد مليون. ما عنديش مانع، وانا اروح لمهندس المركز اعمل تصريح المباني باسمي، وبكده تبقى نوايا رسميه للبلد الجديده. بعدها ما حدش يقدر يقول انك مش تبع المركز، والعيله كلها تتجمع حوالين الحد الشرقي. هخصصه لبيوت العيله، اللي عايز يبني ياخد منحه ارض ويبني، وانا متاكد ان بعد اول زرع الكل هيشتري ويبني. قال له نبعد عن خطر النجع. والله صعبان علي الارض اللي هيبنوا عليها، احنا تعبنا كتير على ما صلحناها. معلش، نضحي ونصلح ارض جديده وهنبتدي ميت ان شاء الله. بكره باذن الله اخلص التصريح والاوراق وحفوتها لك، وحدلك الفلوس اللي تكفيك، واعتمد عليك في التنفيذ يا اختي. اعتمد على الله وتوكل على الله. شوف مصالحك في سوهاج. هرجع، بس مش قبل ما قابل همام واقنعه يبعد عن الخواجات والمخدرات، قبل ما الحكومة تشيلها لوحده. ولو كان عاقل من الأول كناش وصلنا للحال اللي احنا فيها دي. لازم يعرف ان اللي بيشيل قربة مخرومة بتخره عليه، وهي غلطة انا وابويا من الأول. رايحين نتوب قبل ما نتوب البندرية ويانا. التوبة عمرها ما تكون غصب، التوبة لازمها قناعة بان اللي هم فيه غلط. همام صاحبي وانا اعرفه كويس، طيب وقلبه ابيض وهيسمع كلامي. انا عارفه ان فيكم واحد قلبه حنين علي وبيحبني، هو اللي رمالي الفلوس دي. بس الفلوس دول هما مش كفايه، مش كفايه. انا ورايا جواز وجهاز، اكيد اللي رمالي الفلوس دي عفريت جوزي دياب، هو اللي قلبه عليا وبيحبني. قول لهم يا دياب، قول لهم يرجعوا لي فلوسي وما يخافوا منك. هو اللي كان عايش سابع بين البني ادمين، اكيد عفريته سبع وسط العفاريت. قول لهم يا دياب يرجعوا لي فلوسي، دول مش كفايه. قول لهم هم هيخافوا منك، فهمني يا دياب فهمني. وافتح حجري ويحتفوا لي كم رزمه ان شاء الله نصهم. اخس عليك، عليك يا دياب، استخسرت النص في مرضك حبيبتك. طب قول لهم يرموا لي كم رزمه موجد، واني انا هرقص لك رقصه من بتوع زمان. فاكرهم يا دياب؟ فاكر لما كنت بتجيني في بيتي وانا احياني منك؟ كنت دياب دياب. قول لهم يا دياب، قول لهم يرجعوا لي الفلوس. قول لهم يا دياب انا هرقص لك رقصه من بتوع زمان. قول لهم يا دياب انا هرقص لك يا دياب. وكنت انت بقول لك يا دياب، اياك تخلي عفريت غريب يبص علي يا دياب. دياب قول لهم يرجعوا لي الفلوس. قول لهم يرجعوا لي الفلوس يا دياب، واني هرقص لك رقصة من بتوع زمان. دياب يعني منك فلوسي يا دياب، فلوسي. دياب عايز الفلوس يا دياب، فلوسي. يا ليل يا سودي، في بنات خوتت ولا ايه؟ اصبر يا شوقي، نشوفها هتقلع لحد فين. يا فراج، يا حماس الكبير، يعني فضيح علينا وكبرنا. فلوس انت يا وليه مخنوله. فلوس يا دياب، تعمل ايه عندك؟ فلوس بعده واحده وبترقص لجوزها. مالكم ومالي جوزك؟ ايه مع جوزك مات يا مخنوله. بعده حشهم عني يا دياب. دياب خدها يا فرحان. حشهم عني، حشهم عني يا دياب. فضحتينا غطي غطي. مالكم ومال؟ حملونا ايه مخلوله؟ ايه جوالك ايه يا وليه؟ ارقص
وزعهم على الانفار، وخليهم من بكرة ينزلوا الأرض يزرعوا شتلة جديدة. تسلم يدك يا كبير. خليك لينا يا كبير. خليك لينا يا كبير. خليك لينا يا كبير. أهلا بك يا شوقي. يا كبير فرج بس يا كبير، إحنا ملناش نصيب. شوف يا شوقي، أنا هقول لك الفرق اللي بينك وبين فراج. فراج بيسمع كلام طوالي، يعني أقول له على كلمة يسمعها طوالي وينفذها طوالي، لكن أنت، أنت لا، أنت لا يا شوقي، أنت عامل لي فيها أبو العريف، عامل لي فيها أبو المفهومية، وأنت ما تعرفش حاجة، وده اللي جايبك ورا. أنت كبيري وكبير النجع كله، وما عدتش عرضك تاني، بس فرجها عليها عشان ربنا يفرجها عليك. ماشي ماشي يا شوقي، عشان خاطر عيالك بس. امسك ده، امسك دول. عشتك فيها ويدك حب عليه. اقعد. قول يا شوقي، اخبار ام جميله ايه؟ صحيت من النوم لقيت الفلوس على صدرها، قاعده ترقص وتقول العفاريت حنوا عليا ويرجعوا لي فلوس. وانت شفت الفلوس دي يا شوقي؟ شفتها، وبصراحه كنت اتخوت انا كمان. يبقى اتخوت انت كمان زيها، لان الفلوس دي انا اللي مديها للحمار اللي جاي هناك ده علشان يديها تصرف منها. ما انا لقيتها نعصانه في الطل جار بيت ابو الحامد، خفت اصحيها تنفزع، رميت عليها الفلوس قلت يمكن تصحى، لما فضلت نعسانه هملتها ومشيت. عشان كده بتقول ان العفريت هم اللي هيرجعوا الفلوس؟ يبقى تروح لها يا شوقي انت وفراج، خدها على بيتك يا فراج وقعدها مع مرتك، هي برضك حماتي وممكن اتعاير بيها. بصراحه يا كبير اللي حصل معها يجنن اي حد، كانت في سابع سماء بقت في سابع ارض. تستاهل، وانت كمان تستاهل. عارف ليه؟ عشان قويت قلبها وخليتها تعرضني، وانا اللي عرضني. خش جوا ولا يا مخلونة، خش جوا، امشي عند التوهوة. بقول لك ايه، كل واحد يروح على بيته، واللي هيجيب سيرة باللي حصل انا هقطع له لسانه. يلا قولوا يلزم خدمة تانية يا كبير. كبير كبير ايه بعد الفضيحة دي؟ احمد ربنا يا كبير اللي حقناها قبل ما تقلع موت ترقص العفاريت. كنتوا قتلتوها ولا كنتوا دفنتوها؟ التراب كان هيداري فضحتنا. عندك اقتلها بيدك واحنا ندفنها. بعد ايه؟ بعد ما فضحنا واللي كان كان. اسمعوا، نبهوا على الناس، اللي هيجيب سيرة حماتي ويمين بالله لكون قطعوا لسانه. يلا غور انت وهو غور. أمرك يا كبير، أمرك يا كبير. هي بنات خوت. همام تعال يا همام، تعال. الله يخرب بيت ابوك، انت بتعملي ايه يا ولية مخلول؟ انت اسطري لحمك اسطري يا جميله، انت اطين، تعالي شوف امك بتعمل ايه. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يجيد ابو اللي يعرفك يا شيخه.